أحلى أيام بحياتك بتقضيهن مع رفقاتك، رفقات العمر. بالدنيا أوفى علاقة بتعيشها هي الصداقة اللي ما بتنكسر. رفقاتي اخواتي يلي ما جاب.